هل للارض اربع زوايا زي ما بيقولوا البعض؟ بصوا الكتاب المقدس بيقول يوجد اربع زوايا للارض، اتكرر في العهد القديم والعهد الجديد. الاول ندرسه لفظيا هو بيقول ايه، الحاجه الثانيه ندرسها من ناحيه علميه، والحاجه الثالثه هو يقصد يقول ايه في سياق الكلام والمعنى الروحي. اولا لفظيا، لما بيقول النهايه على زوايا الارض الاربع، لما ناخد الكلمات بيقول ايه، حتى جايه في الانجليزي اللي هي كلمه كورنر، ركن او زاويه او اتجاه او احتكار. العدد في العبري الكلمه اربع كنفوت هآرتس، او اللي هي هآرتس اللي هي الارض. كلمه كنفوت اللي هي زاويه اللي جايه من مشتقه من كلمه كنف. الكلمه العبريه دي معناها اتجاه، فهو بيتكلم على اربع اتجاهات الارض. ما حدش يختلف ان الارض او يوجد اربع اتجاهات اساسيه كل الناس عارفينها، شمال وجنوب وشرق وغرب. الكنف الشمالي يعني الاتجاه الشمالي، عاش في كنف يعني عاش في ناحيه او في اتجاه او تحت رعايه وسيطره. فالكلمه اللي هي كلمه كنف في العبري اللي هي حد او اتجاه او جناح او طرف او ركن او اتجاه او امتداد او جناح. قاموس براون ياكد نفس الكلام، فقاموس سترونج وبراون ياكدوا نفس الكلمه دي، فمعاجم كتير اكدت نفس الامر. وجت الكلمه في العهد القديم 109 مره بمعنى اتجاه، بمعنى جناح، بمعنى حدود. معايا؟ فالمعنى اللفظي معناها بيتكلم على مش زاويه كزاويه 90 درجه ولا 180 درجه ولا كلام، بيتكلم على اتجاهات الاجنحه. اما الكلمه اللي تاتي بمعنى زاويه اللي هي مقصود بيها كزاويه للاجسام اللي لها زوايا زي المربع والمثلث، مش الكره، دي كلمه مختلفه. كلمه زاويه بتاعه المباني، بتاعه المنشآت، اللي نلاقيها على سبيل المثال في سفر اخبار الايام الثاني 28 24، لا مش كلمه كنف خالص، وبل كان العكس، كمان جت كمان في سفر حزقيال نفسه. الكلمه اللي يعني بيها زاويه المقصود بيها المجسمات اللي ليها زوايا، لا كلمه بنيها. كلمه بينه دي اللي هي معناها الزاويه، الانجل اللي احنا فاهمينها. فلما بيقول زوايا الارض الاربع ما يقصدش الارض ليها مربعه وليها اربع زوايا، لان كلمه الزاويه اللي هم فاهمينها الزاويه الهندسيه دي كلمه مختلفه تماما في العبري. فكلمه كنف تعني اتجاه، كلمه بنا تعني او بينا تعني زاويه. اللي استخدمها هنا استخدم كلمه كنف اللي هي تعني اتجاهات، هو بس في الترجمة، ولكن هي الكلمة في العبري قريتها لكم من القواميس بتقول ايه. كويس؟ وفي كلمة تانية ايضا كلمة بيا برضو تعني زاوية اللي هي زوايا الحقل، برضو دي ما استخدمهاش في العدد. كويس؟ وبرضو في كلمة ثالثة تعني زاوية اللي هي كلمة زافث، وبرضو ما استخدمهاش في العدد. اوكي؟ فده اللي حبيت اوضحه. اما الجهات الاربع اللي بيتكلم عنها، كلمه روش لا تعني جهه كاتجاه، ولكن كلمه روش بالظبط تعني لحظه واحده اللي هي الاتجاهات الاربع او اربع مسؤوليات او اربع اقسام. الحاجه الثانيه كلمه احيانا الارض، دايما الارض يشيل اليها مره بمعنى الكره الارضيه ومره بمعناها الارض الحقل، الارض المتسعه البريه. فمش كل كلمه ارض جت في الكتاب المقدس تعني الكره الارضيه، لكن كتير جت الارض بمعنى قطعه ارض، جزء من اليابسه. ده اكتر استخدام، من 2500 مره جت كلمه ارض في العهد القديم، منهم 1500 مره يقصد بيها قطعه ارض، ما يقصدش بيها الارض بالاخر. وايه؟ مسرحيه هزليه، انا بعمل مسرحيه هزليه. اوكي، ربنا يبارككم. على فكره الحاجه الجميله، الاخوه المسلمين لما بيعملوا الموضوعات دي بيخيلوا الموضوعات دي بتضايقنا. انا عايز اقول لهم
شكرا على الشهرة اللي بتعملوها لواحد ما يستحقش، ضعيف زي حالاتي. مش واخدين بالهم ان بالكلام ده بيلفتوا نظر الناس اللي بيدخلوا الغرف الإسلامية اللي ما بيدخلوش الغرف المسيحية، انه في مسيحيين بيتكلموا بيردوا في واحد اسمه هولي بايبل بيتكلم يوم الثلاث وبيرد على الشبهات. فالحقيقة حقيقي أشكر جدا الإخوة المسلمين اللي قايمين بحملات للدعاية للخدمة اللي بنعمل هنا مع بعضين من ثلاث. مش عارف أقول إيه فعلا، يعني اعلانات مجانيه. ربنا يبارككم. شكرا يا اخوه الاحباء المسلمين على اللي بتعملوه في الغرف الاسلاميه للدعايه المجانيه اللي بتعملوه. اكمل الموضوع اللي سالني فيه استاذ الحبيب اجيوس. كويس؟ فده اللي بيقوله. فالعدد اللي بيتكلم عنه بيتكلم على اتجاهات، وده بيتفهم من سياق الكلام. بيقول قد جاءت هي على زوايا الارض الاربع. هنا بيتكلم على ارض ايه؟ ارض اسرائيل، مملكة اسرائيل باتجاهاتها، الشمال بتاعها والجنوب بتاعها وشرقها وغربها، جه النهاية بتاعتها. فهنا مش بيتكلم على الكرة الارضية، ان الكرة الارضية عبارة عن مربع، لا، ده هنا مش بيتكلم على كوكب الارض، هنا بيتكلم على اتجاهات اسرائيل، اتجاهاتها بالكامل. ايضا الجزء اللي بيستشهد بيه في العهد الجديد، اتكلمنا على العهد القديم، كمان العهد الجديد لما بيتكلم على 4 ملائكة واقفين على 4 زوايا الارض، ممسكين 4 رياح الارض لكي لا تهب ريح على الارض، لا على الارض ولا البحر ولا على شجرة الماء. فالكلمة اللي جت هنا اللي هي كلمة كورنر، برضه مش كلمة انجل. الكلمة اليوناني اللي جت اللي هي معناها 4 زوايا، كلمة زاوية اللي هي كلمة جونية. الكلمة دي معناها ركن أو ربع، معايا؟ اللي هي عارف لما حاجة تقسمها ل4 أجزاء، هو ده المقصود. فجت 9 مرات، منهم 8 مرات بمعنى ركن. فالكلمة اللي بيستخدم هنا اللي رأيت 4 ملائكة واقفين على 4 زوايا الأرض لكي لا تهب ريح على الأرض ولا البحر، هنا بيتكلم على مش 4 رياح الأرض، مش الكرة الأرضية بكل رياحها، لكن هنا بيتكلم على اتجاهات الرياح. وهنا طبعا بيتكلم سفر الرؤيا بأسلوب نبوي رمزي فقط، ليس بأسلوب مادي. زي ما بتكون احنا لما بنقول رياح اتجاه ايه، اي حد بتاع اخبار الطقس بيقول ايه؟ رياح شمالية، رياح جنوبية، رياح شرقية، رياح غربية. ده اللي بيقوله. فهنا بيتكلم على انه 4 رياح لكي لا تهب ريح، ويتكلم عن الريح بالمفرد. فهنا ما ينفعش طبعا الكلام يتاخد حرفيا، وده هناخده في الجزء اللي جاي. لكن هنا بيتكلم بمعنى رمزي على اتجاهات الرياح، وبيتكلم كمان هنا على سطح الارض. وده اللي شرحه مراجع كتيرة زي Analytical Lexicon of Greek New Testament. فبيتكلم هنا على ركن. ايضا Complete Word Study Dictionary، يعني زاوية او ركن او اتجاه تشير الى اقصى حد، يوصف بيها ال4 اتجاهات. اجي للجزء الثاني، الجزء العلمي. فالجزء اللغوي فهمنا المقصود بايه، بيتكلم على اتجاهات. الجزء العلمي، لو حد ساب كل معاني الكلمات العبري واليوناني اللي اتكلمنا فيها حتى الان وماسك بطريقه حرفيه، الكره الارضيه الجلوب اللي احنا عارفينها بكل الناس اللي موجودين عليها، بالمحور اللي بتدور حواليه، الشمال الجنوبي، وطبعا بالاضافه للمحور المغناطيسي، لا بتكلم على محور الدوران. هل بالفعل الارض ليها اتجاهين، اتجاه شمالي وجنوبي بناء على المحور ده، وبتدور حواليه من الشرق للغرب، ولا لا؟ ولا انا غلطان؟ مش عندنا القطب الشمالي والقطب الجنوبي، وايضا نتكلم على اتجاه الارض شرق غرب؟ لو انا غلطان في الكلام ده بتسمعوا حاجة تانية في اتجاهات الكرة الارضية قولوا لي. مش برضو ده اللي احنا عرفناه؟
ان يوجد ما يسمى شمال الارض وجنوب الارض وشرقها وغربها للكرة الارضية؟ ده اللي بيقوله. فالارض لما بيتكلم عليها ويقول اربع اتجاهات، وفهمنا الكلمة معناها اربع اتجاهات، حتى لو خدناها زوايا، ايوه زاوية او اتجاه الشمالي، الاتجاه الجنوبي، الاتجاه الشرقي، الاتجاه الغربي، ده اللي بيقوله. فالانجيل او الكتاب المقدس بعهده قديم وجديد بيكلم الناس بالحاجة اللي يعرفوها، يعرفوا الشمال والجنوب والشرق والغرب، بيكلمهم بالاتجاهات اللي عارفينها، وده عارفينه وده اللي كلمهم عليه. وبالفعل الكلام ده اللي عارفينه، يوجد ما يسمى بالرياح الشرقية الجافة، يوجد ما يسمى بالرياح الشرقية اللي تكون دايما شايلة يعني جافة وحارة. يوجد رياح غربية اللي هي يقول عنها في سفر الخروج رياح غربية دايما ممطرة، أو رياح شمالية ممطرة، وهكذا. فده اللي بيتكلم عنه. وعلى فكرة الكتاب المقدس لما دايما يتكلم على الرياح على منطقة إسرائيل، ده الحقيقي فعلا. الرياح الشرقية بتكون جافة، الرياح الغربية بتكون ممطرة، أو الشمالية، وهكذا. على فكرة لو هنتكلم واحنا من بتوع الإعجاز العلمي، رغم ان ده مش هدفنا، لكن الكتاب المقدس لو هناخده في اتجاه الرياح حقيقة هنلاقي كلام دقيق جدا ما اكتشفش غير فيما بعد. على سبيل المثال في الجامعة لما يقول الريح تذهب إلى الجنوب وتدور إلى الشمال، تذهب دائرة دورانا وإلى مرتها ترجع رياح. ده بيتكلم على إيه؟ الرياح اللي بتدور، يعني اللي بتروح للجنوب بيجي لها وقت تلف للشمال. ده معناه إيه؟ ده معناه بيتكلم على الرياح بتلف حوالين كرة، صح؟ ويتكلم على ما يسمى بمدارات الرياح. طب يعني لو في حد من البشر القدام قبل الوسائل الحديثة كان يقدر يكتشف مدارات الرياح؟ الرياح تذهب إلى الجنوب وتدور إلى الشمال، تذهب دائرة دورانا وإلى مدارتها ترجع الرياح. معايا؟ ده اللي بيقول. فالكتاب المقدس لما قال في سفر أشعياء عدد إصحاح 40 عدد 22 العدد اللي ضايق كتير وبيهاجموه باستمرار، الجالس على كرة الأرض وسكانها كالجندب، الذي ينشر السماوات كسرداب ويبسطها خيمة للسكن. وناس كتيرة قوي متنرفزة بكلمة كرة. ملحدين ومسلمين، الملحدين يحاولوا يدعوا قال ان احنا كنا بالنادي بالارض المنبسطه، وده غير صحيح، عمرنا ما نادينا بالكلام ده بالارض المسطحه. دي كذبه الفوها الملحدين علينا في القرن ال19. والمسلمين بيحاولوا يهاجموا الكلمه دي، يقول لك لا الكلمه دي مش صح، ده انتوا حرفتوها وده غير صحيح. طيب حرفناها كمان، احنا حرفنا سفر الجامعة 1:6 اللي بيتكلم ان الرياح بتدور حوالين الارض لان الارض كروية. معايا؟ وكمان بيتكلم على الارض بتدور حوالين محور في اشعياء 41:9 الذي امسكت من اطراف الارض ومن اقطارها. الارض ليها قطر بتدور حواليه. وقلت لك انت عبدي اخترتك ولم ارفضك. ولما يقول في ايوب 26:7 يمد الشمال على الخلاء ويعلق الارض على لا شيء. فالحقيقه لو هناخد الموضوع من زاويه علميه، فعلا الرياح ليها اتجاهات رئيسيه واتجاهات فرعيه. الاتجاهات الرئيسيه المعروفه اللي محدش ينكرها، الشمال والجنوب والشرق والغرب، محدش يقدر. وحتى تسميه الرياح لازم بتسميها ايه؟ الرياح اللي جايه الشماليه او جنوبيه او شرقيه او غربيه، او حتى لما يكون رياح ليست رئيسيه فرعيه يقول عليها شماليه غربيه او شماليه شرقيه، لكن لازم يستخدموا الاتجاهات بتاعتها عشان يوصفوها. ورغم ذلك مش ده هدف الكتاب المقدس. الكتاب المقدس لو ذكر معلومه علميه بتكون صحيحه، ولكن مش هو ده هدف ان هو يقول معلومات علميه وبس. الهدف اللي مقصود هو بينبه. فحزقيال مثلا لما اتكلم على الزوايا اللي هو يقصد بيها الاتجاهات، كان بيتكلم على ايه؟ هو بينبه شعب اسرائيل ان خلي بالكم من الخراب لما هيجي اللي هو السبي، هيخرب شعب اسرائيل، المملكه اسرائيل بالكامل، شمال وجنوب وشرق وغرب بالكامل، مفيش حته في اسرائيل مش هتخرب. وده حصل في السبي بالظبط. ده اللي بيقوله.
فهكذا قال السيد الرب: لأرض إسرائيل نهاية، قد جاءت النهاية على زوايا الأرض الأربع. اتكلم على أرض إسرائيل. المملكة هتخرب بالكامل بكل حتة فيها. صح؟ هكذا قال السيد الرب: الشر شر، نهاية قد جاءت النهاية، انتبهت إليك، ها هي قد جاءت. ده اللي بيقوله، وده فعلا يعني حتى مرتين أشار النهاية قد جاءت النهاية، وفعلا حصل حريق نار مرتين على زوايا الأرض الأربع. يعني بيقصد الأرض اللي هي المملكة بتاعت إسرائيل هتخرب بالكامل، وده فعلا اللي حصل. أما المستشهد به في العهد الجديد في سفر الرؤيا، هنا مش بيتكلم على أن أرض مربعة بزوايا قائمة بالكلام ده خالص. بعد هذا رأيت 4 ملائكة واقفين على 4 زوايا الأرض، ممسكين 4 رياح الأرض لكي لا تهب ريح على الأرض ولا على البحر ولا على شجرة الماء. هنا بيتكلم على إيه؟ بيتكلم على 4 رقم ده من الأرضيات، وده رمز 4. وملائكة يعني خدام مسؤولين عن تنفيذ أمر محدد، واقفين دلالة على الثبات. زوايا تعبر على الاتجاهات، والمعناها الرمزي اللي هي الاتجاهات البشرية، الأطماع البشرية، الشهوات. معايا؟ وعشان كده لما يقول يبدد البشر من أرض إسرائيل، أو خاصة اليهود من أرض إسرائيل، يقول يبددهم للزوايا. فهنا بيقول إن الله هيحافظ على الإنسان ما يهلكش لغاية فترة محددة، وهيفضل ربنا ماسك كل مكان بحيث ان الانسان ما يهلكش. انتوا عارفين ان البشريه من زمان مش دلوقتي وصلت لمستوى ان ممكن خطأ كان يبيد البشريه بالكامل. على المستوى النووي غلطه واحده كان ممكن يفني البشريه بالكامل، ورغم كده ربنا ما سمحش بده. وده خاصه اثناء اكتشاف القوه النوويه. على مستوى الجيني واللعب بالجينات والبكتيريا، ربنا ماسك الانسان ومانع ان الانسان يفني البشريه. انتوا عارفين ممكن سوبر فيروس واحد من المصايب اللي بيعملوها ينهي البشريه بالكامل، ورغم كده ربنا مش سامح. فعلا ربنا ماسك بزوايا الارض، ولا اقصد بها زوايا الارض، اقصد بها كل شيء في الارض باتجاهاتها بالكامل، ومانع ان الانسان يخرب الارض. والانسان ما بيعملش حاجه حاليا الا اغلب مجهوداته يخرب الارض، زي ما قال في سفر رؤيا 12:12: ويخرب الذين يخربون الارض. معايا؟ فهنا ربنا بيقول ان هو محافظ وهيمنع ان الانسان هو اللي يدمر الارض بنفسه. يعني النهايه لسه مش هتكون. هو ده اللي بيقوله. الارض هنا طبعا عن اسرائيل، ولكن هنا كمان يقصد بيها الكرة الأرضية بالكامل. الأرض بما فيها بحر وشجر وكله، ممسكين متحكمين 4 رياح. كلمة ريح في اليوناني اللي هي كلمة إنيموس، اللي هي تعني الرياح القوية العنيفة. فبيقول ربنا إنه ربنا مقيد اللي ممكن العنيف، أو الحاجات العنيفة اللي ممكن تبدد الإنسان، زي الشيطان مثلا. نلاحظ في العدد ده بيتكلم على 4 رياح السماء و4 رياح الارض. يعني ايه بيتكلم على كده؟ 4 رياح السماء زي ما اتكلم ارميا ودانيال وزكريا، هي عقوبات من الله. اما 4 رياح الارض هي عوامل ارضيه اللي بيستخدمها دايما الشيطان في اغواء البشر، زي الشهوات الارضيه والاضطهادات والهرطقات والزلات او التضليل. معايا؟ دايما ده اللي يعمله الشيطان. فهنا بيتكلم على رياح الارض والملائكه او الخدام اللي ممسكين برياح الارض. فهنا بيتكلم على احداث ارضيه. الشيطان بيحاول، ولكن ربنا بيدي حمايه وحفظ لابنائه علشان الشيطان ما يخربش ما يضلش كل البشر بالاسلحه ال4 الاساسيه اللي عنده، زي ما قلت: الشهوات والاضطهادات والهرطقه والتعتيم او الاظلام او التضليل او البرود. على فكرة دي اساس ال4 اسلحة الاساسية في ايد الشيطان. الشيطان لو حاول يحارب حد، يحاربه بالاضطهاد. لو ما خافش يحاربه بالهرطقات او الفكر الخطأ. لو ما ينفعش يحاربه بشهوات. ولو ما ينفعش يحاربه بالمشغوليات والتضليل، ويخليه ان هو يدخله في دخان
في تتويه بحيث يبقى مشغول وحاجات كتيرة فما ينتبهش للحياة الروحية. لكي لا تهب، علشان ما تحصلش تجربة شديدة من الشيطان تكون هالكة. على الأرض بيتكلم على الكل، اليهود وأيضا على أبنائه، ولا على البحر اللي هو العالم، لأن دايما الأرض تشير لليهودية والبحر يشير للعالم اللي عايشين فيه كنيسته. ولا على شجر ماء اللي هو الأقوياء في الإيمان. ده اللي بيقوله. فربنا بيقول هنا مش هيسمح بتجارب تضل أولاده من الشيطان. هو ده المقصود. فزي ما قلت المعنى اللغوي بيتكلم على اتجاهات وده صح. الناحية العلمية على فكرة لو فكرنا فيها بطريقة علمية نلاقي الكتاب المقدس وضح ان الارض كروية والرياح ليها اتجاهات، والرياح بتكتمل دورانها حوالين الارض، مش زي ما البعض كانوا بيدعوا في الماضي انه الرياح دي يعني تفتح الهواء تطلع رياح سخنة، او يفتح المستودع البرد يطلع رياح باردة. احدهم قال الكلام ده في القرن السابع الميلادي، كلام اسف سامحوني اقول عليه تخاريف. ولا زي ما قالوا القدماء مش عارف الرياح الاله مين كل شويه بينفخ يطلع رياح. الكتاب المقدس كان دقيق مهما كان في عصور ظلم عدت على الارض. لو خدناها من المعنى الاساسي، لا، المعنى الاساسي في سياق الكلام بيتكلم على معاني روحيه مهمه، مش بيتكلم لا على اتجاهات ولا غيره، لكن يقصد لما هيتكلم في العهد القديم على الخراب يقصد خراب المملكه بالكامل في كل مكان، ولما يتكلم في العهد الجديد بيتكلم على حمايه مهما حصل، مهما كان في رياح تضليليه من الشيطان. هو ده اللي بيقوله الكتاب المقدس.